كتكوت ضعيف الجناح تايه في الغابة يا حرام. ماما، أنا تايهة ومش شايفة طريق. وفجأة ظهر ظل كبير، الكتكوت استخبى وشاف تمساح ضخم منظره مخيف. ساعدني يا هب، أنا صغيرة وضعيفة. لو صعبان عليك الكتكوت المسكين اعمل لايك. يا نهار أبيض، ده هياكلني أكيد. جرى بسرعة لكن الأرض كلها طين، والتمساح طالع من المية فتح بقه الكبير. الكتكوت غمض عينه وقال ده المصير. بس المفاجأة إن التمساح ما أكلهوش وشاله كأنه ابنه اللي كان زمان. هو ساعدني ليه؟ يمكن قلبه زي قلبي رحيم. وصل الكتكوت للنهر بسلام، رجع عليه وحضنه بقوة، والتمساح ابتسم في سكون اللحظة الحلوة. ساعتها عرفنا إن الرحمة مش شرط في الشكل بتبان، دي في القلوب حتى لو قلب تمساح. في يوم من الأيام كان في غابة بعيدة، كانت في قطة صغيرة بتعيط جنب مامتها اللي خلاص رحلت وسابتها لوحدها. وفي كهف بعيد نام تنين وحيد، والقمر كان حارسه الوحيد. وهو نايم سمع صوت بكاء شديد، راح يشوف في ايه. لقى القطة الصغيرة قاعدة بتعيط جنب مامتها اللي خلاص رحلت وسابتها. اقترب منها ومن جناحه دراعها من البرد والخوف. ومن يوميها ما بقتش لوحدها تاني خلاص. التنين كان بيجيب ليها أكل وهي بتلعب فوق ظهره وتضحك، وبقت كل عيلته. ومن ساعتها كل لما القطة تنام بتحلم بجناح كبير بيحضنها وبيهمس في ودنها ويقول لها ما تخافيش يا صغيرة، أنا هنا جنبك. مش دايما العيلة بالدم، ساعات العيلة قلب بيختارك عشان يحبك. لو عجبتكم القصة اعمل لايك واشتراك عشان يوصلك كل القصص الجديدة. في يوم من الأيام البحر كان هادي والجو جميل. بنت صغيرة اسمها آيلا نزلت المية تضحك وتلعب من غير خوف ولا قلق. لكن البحر دايما ليه مزاجه الخاص. وفجأة الطيار شدها بعيد وصوتها بيصرخ بس محدش سامع. كانت بتغرق وكان خلاص الأمل بيموت معاها. ولكن في اللحظة اللي الكل كان فاكر خلاص إنها النهاية ظهر البطل جوجو، دولفين بري، لا مدرب ولا مروض بس قلبه كبير زي البحر اللي عايش فيه. ولما وصل بيها على البر الأمان بص لها لحظة وكأنه بيقول لها انتي خلاص بخير دلوقتي. وبعدين غاص في المية واختفى في هدوء. الناس على الشط وقفوا مذهولين، مشهد مش ممكن حد يصدقه. دولفين بيطلع من البحر شايل طفلة صغيرة، ما كانش مستني شكر ولا تسقيف من حد لأنه ببساطة كان بطل حقيقي، البطل الصامت جوجو. وفي النهاية لو عجبتكم القصة اعمل لايك واشتراك عشان يوصلك كل القصص الجديدة.